بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بحضراتكم جميعا مرة تانية. معكم دكتور محمد عفيفي وموضوع جديد من موضوعات الفوتوشوب. لو عايز تستخدم البين تول في التحديد وفي الرسم داخل الفوتوشوب عشان تعمل الفيكتور شيب او تنشئ رسوم متجهة داخل برنامج الفوتوشوب، خليك معانا تابع الفيديو، وان شاء الله بعد انتهاء الفيديو تكون بقيت متمكن من استخدام الأداة بكل دقة وحرفية. أداة البين تول من أهم الأدوات الموجودة في برنامج الفوتوشوب، واللي بتساعد المصمم على رسم الأشكال الخاصة بيه والعناصر اللي بتكون من ابتكار المصمم، وما بتبقاش عبارة عن صور أو زخارف استعان بيها المصمم من مصمم آخر. إزاي نتعامل مع أداة البين تول؟ طبعا لازم نعرف موقع أداة البين تول. موقع أداة البين تول موجودة على التول بانل. البين تول الشورت كات بتاعها حرف البي التقيلة اللي هي بي فور بن. نقدر نضغط على بي فور بن من الكيبورد عشان بسرعة نتارجت الأداة بتاعتنا. إزاي بستخدم أداة البين تول؟ بكل بساطة أنا بعمل كليك، أحط أنكور بوينت نقطة محورية، وأروح أعمل كليك في مكان تاني مختلف يديني أنكور بوينت تانية. أجد إنه أوتوماتيكيا بدأ يوصل لي النقطتين دول من خلال باس، يعني مسار يمر من النقطة الأولى ويصل إلى النقطة الثانية. لو رحت في مكان تالت وعملت كليك بيبتدي يستكمل المسار بتاعي، كليك تاني يستكمل المسار بتاعي، كليك تالت. أي عدد من الضغطات أو الكليكات على الماوس بتاعك هيبتدي يديلك نقط، والنقطة تكون متصلة بآخر نقطة سبقتها من خلال المسار بتاعنا. نقدر نروح بقى عند نقطة البداية وهنجد ان المؤشر بيختلف ويديني دايرة تحت البن اللي احنا شايفينها دي، وكانت بتظهر عندنا برضو لما كنا بنستخدم البوليجونال لاسو تول. اروح اقف عند نقطة البداية اجد ان هي ظهرت الدايرة اللي تحت المؤشر. الدايرة تحت المؤشر معناها ايه؟ معناها اني اقدر هنا لو ضغطت كليك اعمل مسار مغلق. تمام. ايه اهمية المسار المغلق؟ اهمية المسار المغلق اني زي ما بقدر ادي المسار المغلق او المسار المفتوح ستروك يكون ليه سيكنس معين او سمك معين ويكون ليه لون معين، لما بعمل كمان مسار مغلق يبقى بقيت عندي المقدرة على اني اضيف لون في الشكل اللي انا بصدد رسمه. يبقى احنا كده قفلنا الشكل بتاعنا زي ما احنا شايفين. لكن هل انا كل الاشكال اللي عندي هي عبارة عن مضلعات؟ لا طبعا. اداة البين تول من اهم الادوات اللي بستخدمها في رسم الكيرفات. احاول اعمل تراجع عن الخطوات اللي انا عملتها، وبعدين هبتدي اروح على قائمة فيو، ومن قائمة فيو هبتدي اخد شو، ومن شو هبتدي اشوف الجريد بتاعتي. كده انا اظهرت الجريد، وكنا اتكلمنا قبل كده عن الجريد دي بالتفصيل وازاي نظبط الاعدادات الخاصة بيها. على الجريد انا اقدر استخدم السناب تو جريد برضو من فيو، اتاكد ان انا عندي سناب تو جريد متفعلة، اذا يقدر يعمل لي سناب للماوس وانا بستخدم البين تول، وبالتالي يحط لي النقط عند اماكن محددة ودقيقة. لو رحت ضغطت هنا كليك عند النقطة دي ضاف اول انكور بوينت. لو رحت ضغطت كليك عند النقطة دي ضاف الانكور بوينت اللي بعدها. طب لما بدوس كده بضغط كليك بيعمل لي كورنر بوينت او كورنر، نقطة كورنر مش سموز. طب ازاي اطلع نقطة سموز؟ تعالوا بقى نضغط هنا كليك مع دراج، ودي مهمة جدا، وبعدين ابتدي اتحرك كده. بيظهر معايا كمان تو هاندل، يعني في ذراعين ظهروا معايا. الذراعين دولت هم اللي بيأثروا على الباس السابق اللي انا رسمته من اخر نقطة للنقطة اللي كانت سبقتها مباشرة، وبالتالي بدأ يديني الكيرف اللي احنا شايفينه. لما اسيب الماوس خلاص اترسم عندي الكيرف. لو رحت عند النقطة دي وضغطت كليك هبتدي الاحظ ان الهاندل اللي موجود عند النقطة السابقة بدأ يأثر كمان على الخط الجديد. النقطة الجديدة ما عندهاش هاندل، ده معناه ان انا ممكن برضو ارجع تاني اخليها تبقى زي الكورنر كده وارسم عادي جدا. ممكن ارجع هنا وابتدي برضو اعمل كليك مع دراج، وبحاول استخدم الهاندل برضو، احاول اخلي الهاندل تمشي على الجريد اللي انا اظهرته بحيث ان هو يعمل لي خطوط محكمة ودقيقة جدا، والزوايا بتاعتها والاستدارة بتاعتها دقيقة جدا زي ما احنا شايفين. برضو اقدر اعمل نقطة تانية فيها استدارة هنا مجرد ما اضغط كليك. لو رحت هنا كمان ممكن اعمل كليك مع دراج تاني عشان اوجد برضو استدارة. ممكن اقف هنا واوجد تاني استدارة لما اضغط كليك. ممكن اروح هنا واغير اتجاه الاستدارة بتاعتي لما اضغط كليك مع دراج، ابتدي احرك الهاندل بالطريقة اللي احنا شايفين. ممكن الغي الهاندل اللي موجود عند النقطة دي. لو ضغطت هنا كليك ما بيحصلش حاجة، لكن لو ضغطت الت مع كليك هنجد ان الجزء الثاني من الهاندل اتلغى. لما يتلغي الجزء الثاني من الهاندل انا ممكن اعمل نفس
الشكل اللي انا عملته هنا اني اروح احط نقطة وبالتالي يكون هنا كورنر بوينت. طيب النقطة ديت انا عايز ارجع نفس الكيرف تاني اعمله هنا، هروح عند النقطة دي واضغط كليك مع دراج وابتدي في الاتجاه الصحيح اعمل الكيرف بتاعي. هنزل تاني احاول اوسع لنفسي الرؤية. انا كان عندي ده وبعدين بيبتدي في كيرف تاني يجي كده، ابتدي اعمل كليك المنطقة دي عشان يبتدي يديني نفس الاستدارة اللي موجودة هنا. ابتدي امد الخط بتاعي عشان يكمل بنفس الكيفية اللي موجودة هنا. ممكن ارجع تاني اعمل نقطة هنا عشان يعادل الجزء اللي سبق ورسم. ممكن بقى اجي هنا ابتدي اعمل نقطة بالطريقة دي وهنا اعمل كليك مع دراج عشان ادي الكيرف بالكيفية اللي انا شايفها دي، وبعدين اروح تاني بالالت اضغط الت مع كليك على النقطة عشان اشيل الهاندل. يبقى انا بالطريقة دي نقدر ارسم الشكل بتاعنا فيه كيرفات وفيه خطوط مستقيمة وفيه نقط كورنر وفيها نقط سموز زي ما احنا شايفين. يبقى نوعت ما بين كل الاحتمالات اللي ممكن استخدمها في الرسم. طبعا لو انا اخفيت الجريد بتاعي اروح على فيو واحاول اخفي الجريد بتاعي، هيبقى عندي الشكل اللي انا رسمته من خلال الباس بتاعنا او المسار اللي انا شايفه قدامي. طبعا الشكل دوت هيبقى شكل وهمي ملوش اي اثر في الطباعة اطلاقا. طيب ازاي اتعامل مع الشكل ده وهو المفروض انه هير لاين، خط وهمي ليس له اي قيمة بدون تعبئة لون او بدون خط ستروك؟ عندي بانل مهمة جدا اسمها باسز دي لو مش موجودة احنا عارفين ان احنا نقدر نفتح قائمة ويندو ونختار منها عند حرف البي نختار باسز. لما اضغط كليك هنا هجد ان انا الباس اللي انا رسمته اي باس بيبتدي يتحط عندي هنا في ما يشبه الطبقة كده، والطبقة دي بيكون ليها كمان خيارات كتير. هنا الخيارات اللي موجودة اني ممكن احذفها في التراش يعني الغي كل اللي عملته، ديليت كارنت باس، وفي كرييت نيو باس ممكن لو ضغطت عليها يديني زي طبقة جديدة ارسم فيها شكل جديد تماما غير اللي انا رسمته. وفي عندي هنا هنلاحظ اد ماسك، والاد ماسك ده معناه ان هو يضيف ماسك مباشرة على اللاير، هيكون ماسك باللون الابيض ملوش قيمة غير لما اروح اتعامل معاه عند اللايرات. لكن لو ضغطت على كنترول ورحت على نفس ايقون هيبتدي يقول لي انت تقدر تضيف فيكتور ماسك. طبعا لو انا محدد الطبقة بتاعت الباس او الباس بتاعتي اللي انا راسم فيها الشكل، يبقى هو يقدر يعمل فيكتور ماسك من الطبقة اللي انا محددها دي. كليك زي ما احنا شايفين هو اخد الشكل بتاعي وعمل ماسك عليه. الماسك دوت بيبقى ليه خصائص مختلفة تماما عن الماسك العادي. لو رحنا عند اللايرز هنا هنجد ان هو موجود اهو. طبعا انا عشان كان سابق وعملت ماسك قبل كده فاداني الماسك العادي الغيه وهخلي فقط عندي الفيكتور ماسك بتاعي. الفيكتور ماسك بتاعي ده لو ضغطت عليه دبل كليك هيكون الخيارات اللي موجودة عندي محدودة شوية، وهي اني اقدر اقلل الدنسيتي فقط واقدر ازود فيزر اذا حبيت. طبعا هوري حضراتكم الكلام ده على ملف اخر، لكن بس انا حابب اتكلم عن الاوبشن اللي موجود على الباسز بانل. الخيار اللي بعد كده هو make work pass from selection. طبعا هو بيقول لي انت تقدر تعمل work pass يعني تنشئ مسار من السلكشن، لكن طبعا بطبيعة الحال انا ما عنديش دلوقتي سلكشن عشان اقدر انشئ منه مسار. لكن لو وقفت مثلا هنا وعملت سلكت بسيط جدا كده، عملت اي سلكت بسيط كده، ادام في سيلكشن جوه الملف ورحت عند باس هلاقي الاوبشن اصبح متاكتف دلوقتي، ولو ضغطت عليه كليك هجد ان هو هينشئ باس بنفس السيلكشن بالظبط ويدخله عندي قائمه الباس. ولما يكون في عندي اي باس يقدر كمان هو يرجع يحوله لي لسيلكشن من الايكون اللي جنبها اللي هي لود باس از سيلكشن. وعندي اوبشن اخر هو ستروك باس ويز براش، وفي عندي فيل ويز فور جراوند كلر. ادي الملف بتاعي اللي انا شغال فيه وحاطط الفيكتور باس اللي انا رسمته. هبتدي الغي الماسك انا مش عايزه، اقف بس على الورك باس بتاعي اهو، وعلى الورك باس دوت انا دلوقتي لو حبيت اجرب اعمل فيل هيبتدي يعمل لي فيل ولكن بلون الفور جراوند. طبعا انت لو حابب تغير اللون يبقى انت هتغير لون الفور جراوند. اما نغير لون الفور جراوند ونضغط كليك تاني على نفس الايكون هنجد ان الشكل بتاعي اتلون بنفس الالوان بتاعي. طبعا البيكسلز اللي موجوده دي هي ناتجه عن الريزوليوشن بتاع الملف نفسه قليل، لكن انا ممكن اعمل كنترول ان زي ما انتم شايفين حضراتكم كانت ريزوليوشن قليله جدا بتاعت الملف. زود الريزوليوشن حط قياسات جديده. انا ممكن بسرعه جدا نختار الانترناشونال بيبر وناخد منها الاي 4 لو هو ملف جديد اهو. ممكن اخد الباس بالباس سيلكشن تول، كليك مع دراج واسحبها على الملف تاني اللي هو المفروض انه الريزوليوشن بتاعه اعلى. اشوف هنا هجد ان الباس موجود عندي. خلاص اقفل الملف تاني اهو. خلينا نشتغل على الملف اللي الريزوليوشن بتاعه اعلى. ولو انا جيت هنا عملت فيل ويز فور جراوند كلر، اما
نكبر هنجد ان في اختلاف كبير جدا في نعومة الحواف. يبقى ما كانتش مشكلة باص، لان الباص بيتميز عن السلكشن بانه حوافه ناعمة في كل الاحوال. طبعا ايه ميزة الباص؟ ميزة الباص بكل بساطة ان انا لو عملت سلكت عليه وبعد كده عملت كنترول تي، دلوقتي اخدت باص انا خدت الباص بعيد اهو خالص، وجيت قلت ان انا هكبره بالشكل ده، انفذ الامر بتاع الترانسفورم وبعد كده اعمل لاير جديد. في اللاير الجديدة دي ممكن اغير اللون، وبعدين لو رجعت تاني عند الباسز وحاولت اعمل في الكلر اجد انه برضو الخط لا يزال النعومة بتاعته عالية جدا لما كبرته. يبقى ميزة الباس ان انا ممكن اكبره لمساحات كبيرة، على الرغم من اني بشتغل على راستر ايمج او في صورة نقطية على الفوتوشوب، واحنا عارفين ان الفوتوشوب اصلا برنامج معالجة صور نقطية، لكن اقدر ارسم عليه اشكال، والاشكال دي فيما بعد ممكن لو حتى استخدمناها في ان احنا نرسم لوجو او نرسم شكل قابل للتغيير في السايز بتاعه او في الحجم بتاعه، نقدر في اي وقت لما نكبره ونصغره نعيد تلوينه مرة اخرى ويديني نفس الحواف الناعمة اللي بتلزمني في التصميم. ايه تاني احنا عايزين نتكلم عنه في المسارات؟ كابين تول. احنا طبعا قدرنا نعمل الباص بتاعي. حاجة مهمة جدا هي ازاي اعمل ستروك. يعني الاوبشن زي ما احنا شايفين ادي الشكل بتاعنا اهو، او انا بتارجت طبعا لاير معينة عشان ابتدي ينزل فيها الرسم، وارجع تاني عند الباص هلاقي الاوبشن الخاص بالستروك باص ويز براش اصبح متأكد. ده معناه ان الاوبشن دوت هيرسم لي ستروك على حواف الباص ده، لكن بلون الفور جراوند عشان هو بيستخدم الفرشه. يبقى اول حاجه تعملها قبل ما تستخدم الاوبشن ده لازم الاول تروح تتارجت الفرشه. لما تارجت الفرشه تبتدي تختار الفرشه اللي انت عايز تستخدمها تحديدا بالسمك اللي انت عايزه والهاردنس اللي انت عايزه وكل الاعدادات اللي انت تحب تظبطها. بعد ما تظبط الاعدادات دي من المفترض انك بتختار كمان اللون. اما واني اخترت اللون ومتارجت الفرشه، اقدر دلوقتي بكل اريحيه اروح على الباسز بانل وابتدي اضغط كليك على الايقونه الخاصه بالستروك باس ويز براش. هنجد انه عمل ايه؟ الباس بتاعي عمل له ستروك بالخصائص الخاصه بالفرشه. عملت كنترول زد بدون ما تارجت الفرشه، لو حاولت اضغط على الاوبشن هو نفذ، لكن التنفيذ بتاعه تنفيذ غير واقعي وغير متقن، ومش هو ده النتيجه اللي انا عايزها. لا، كده في خطا موجود عندي في تنفيذ الامر بتاعي. يبقى لازم مباشره قبل ما اضغط على الامر ده لازم اروح اتارجت الفرشه واكون ظابط اعداداتي كلها، وبعدين اضغط كليك على الايقون بتاعتنا عشان يديني النتيجه الناجحه اللي احنا شايفينها دي. بكده انا قدرت استخدم الاوبشن اللي موجود عندي داخل الباسز بانل. هنرمي الباص دوت. طبعا لو تخلصت من الباص هيبقى الرسم اللي انا عملته جوه اللاير. لو كانت لاير مستقله يبقى انا اقدر كمان اتعامل معها عادي جدا، واقدر اخد الشكل بتاعي واحركه يمينا ويسارا وفي اي اتجاه زي ما انا عايز. انا اتعامل معها كأنها لاير عاديه لانها اتحولت خلاص، اصبحت راستر لاير او راستر ايمج، واقدر اتعامل معاها زي ما بتعامل مع اي صوره. طيب الحاجة اللي بعد كده المهمة جدا اللي احنا عايزين نعرفها، هل انا اقدر استخدم الباس او البين تول في تحديد الاشكال؟ طبعا اقدر استخدمها في تحديد الاشكال. ازاي نقدر نستخدمها في تحديد الاشكال؟ انا هرجع تاني للملف بتاعي ده. لو انا استخدم الادوات العاديه زي مثلا الدايره، طبعا بالضغط على شيفت اقدر اعمل كليك مع دراج بالطريقه دي وارسم دايره، ولو ضغطنا كمان على المسطرة نقدر نحرك الدايرة دي في اي اتجاه، او بلاش نضغط على المسطرة. احنا دلوقتي رسمنا دوت كشيب، ممكن الغي الشيب دوت او ممكن اخليه، لكن اعمل كنترول تي اقدر احرك الدايرة بتاعتي بحيث انها تكون موجودة في الحدود دي، لان انا شايف طبعا الشكل بتاعي فيه استدارة تامة، واعتقد ان انا لو عملتها بالستاندرد شيب بتاعتي هتكون اوقع. طيب لما عملت الشكل ده ممكن وانا بستخدم الشكل اللي بعده كاضافة استخدم مثلا حاجة زي الراوند ريكتانجل. انا هرسم بيه الجزئيه اللي موجوده هنا. ارسم الجزئيه دي ازاي؟ لا خد بالك بقى، انت لازم تستخدم اعدادات الدمج بتاعتك. قول له انا عايز اعمل كومباين شيب. ليه؟ عشان يبتدي يرسم في نفس الشيب لاير. لما نستخدم دوت ونبتدي نعمل الجزئيه اللي احنا شايفينها دي كده اهي. وبرده لما استخدم الباس سيلكشن تول اقدر اعمل كنترول تي للجزئيه دي تحديدا، بعدين ابتدي اظبطها قدر الامكان على قد ما اقدر علشان تديني التحديد بتاعها. طيب ممكن استخدم اعمل ابلاي. طبعا ممكن استخدم الباس سيلكشن
تول تاني واحدد او اعمل سيلكت على التو شيب. ولو دخلنا على نفس الاوبشن تاني من هنا في عندي ميرج شيب كومبوننتس، لو ضغطنا عليها اصبح دلوقتي ناتج جمع الشكلين هو الشكل بتاعي اللي انا شايفه. طيب ممكن استخدم اشكال اخرى، ممكن استخدم اشكال اخرى. ابتدي تاني بس اتاكد ان انا شغال برضو عن الكومباين مش على نيو لاير، وبعدين ابتدي ارسم هنا تاني وليكن بالطريقه دي. وممكن ارسم تاني وتالت ورابع، ارسم اكتر من شكل بالطريقه دي. انا هحاول طبعا اوري حضرتك ببساطه احنا ممكن نعمل ايه. ما برسمش شكل دقيق، لكن انا عايز اقول ان انا ممكن استخدم الستاندرد شيب في اني ارسم شكل قريب جدا من الشكل اللي قدامي ده. طبعا كل الاشكال دي ممكن انا احددهم او احدد النقاط بتاعتهم كده. اي النقاط دي تحديدا ممكن نرجع تاني نعمل لهم الاين، خلي الالاين بتاعنا بقى ايه سنتر كده، بحيث ان هو ايه يجي في المنتصف. حدد كل دول كده مع بعض، وممكن برضو تخليهم يكونوا في السنتر في المحاذاه. نقدر نكمل على الاشكال دي، نقدر نرجع تاني هنا ونعمل ميرج شيب عشان يدخل كل الاشكال دي في بعضها يبقوا كلهم شكل واحد. لو كملت انا الجزء دوت وبدات اظبط الحواف دي مع كمان استخدام البين تول، اني اقدر مثلا اضيف هنا على النقاط دي. ناخد بالنا كمان من حاجه مهمه، احنا استخدمنا البين تول في ان احنا نرسم شيب. اقدر من خلال البين تول اضيف مجموعه من الانكور بوينت. الانكور بوينت دي هي اللي عملت لي المسار. طيب ازاي انا اعدل على دوت عشان يبقى هو اكثر واقعيه؟ بكل بساطه انا ممكن استخدم البين تول تاني، لكن في الحاله دي اقدر اعمل اد انكور بوينت تول على المسار ده، اقدر اضيف نقطه، وعلى المسار برضو من هنا اقدر اضيف نقطه. النقطتين دولت انا ممكن كمان لما ادوس على الت يديني ماينس والغي النقطه دي، وبعد كده اقدر اتحكم في الهاندل اللي موجود عندي عشان يبقى فيه عندي الكيرف الموجود. ادي الشكل بتاعي بنفس الكيفيه. انا ممكن اعمل كمان اعالج نفس المنطقه اللي هنا دي، اعالجها بنفس الطريقه. وكل المناطق اللي موجوده عندي احنا قلنا طبعا اي رسم بيتعمل ما بيبقاش دقيق من اول مره، واي سيلكشن بيتعمل ما بيبقاش دقيق من اول مره. لما نرجع تاني للبوب اب منيو بتاعه البين تول هنجد ان في عندي البلس اد انكور بوينت تول اللي انا ممكن اضيف بيها نقطه محوريه، وفي ديليت انكور بوينت تول اللي انا ممكن الغي بيها نقطه محوريه على المسار بتاعي. وفي اوبشن مهم جدا هو الكونفيرت بوينت تول. لو استخدمت الكونفيرت بوينت تول، لو كانت النقطه دي كورنر زي ما احنا شايفين، نقدر نحولها الى نقطه سموث. لما نضغط عليها كليك مع دراج هتبتدي تديني كيرف زي ما احنا شايفين. نقدر كمان ندوس على كنترول مع كليك عشان ابتدي اعمل دراج كمان وانقل النقطه دي لموضع اخر مناسب بالنسبه لي. يبقى كمان اقدر استعمل الاوبشن اللي موجود عندي هنا غير البين تول. انا بضيف بيها نقط وبضيف بيها نقط كورنر او اضيف بيها نقط سموث، لكن اقدر اعمل اد انكور بوينت او اعمل ديليت انكور بوينت او اعمل كونفيرت البوينت الموجوده عندي من خلال الاداه، سواء الكورنر احولها لكيرف او الكيرف احولها لكورنر. بمجرد الضغط بالاداه عليها كده خلاص اتحولت لكورنر زي ما احنا شايفين. الطريقه دي انا رسمت الشكل، وكل اللي انا عايز اعمله عشان احدد الشكل ده بكل بساطه هروح عند الباسز واشوف الباس بتاعي واكون متارجت اللاير اللي عليها الصوره، وابتدي ارجع تاني عند الباسز هنا اتارجت الطبقه بتاعه الباس وادوس على كنترول واروح على كرييت ا فيكتور ماسك. انا كده عملت فيكتور ماسك. لما نرجع تاني لللايرات هنجد ان في فيكتور ماسك اتعمل على الصوره اللي انا عملت لها دبل كليك من الباك جراوند. ايه اللي يخليني اتاكد؟ لو ضغطت دبل كليك هنا هيدخل عندي على الاوبشن بتاع الفيكتور ماسك. الاوبشن بتاع الفيكتور ماسك هو فقط يديني الدينستي ويديني الفيزر. هحاول انا احط لون مختلف هنا، لاير اهي مختلفه، واحط فيها وليكن لون ابيض. فنضغط تاني دبل كليك هنا على الفيكتور ماسك. الدينستي لو خليتها 100% هتبتدي تعزل تماما الجزء الموجود في الارضيه بتاعه المصباح اللي موجود قدام. طبعا الفيزر انا ممكن يكون التحديد حاد جدا. لو رجعت الفيزر للقيمه 0 بتاعتي يبقى ده ما يعرف بالفيكتور ماسك. الفيكتور ماسك فقط عنده دينستي وعنده فيزر، ما بيكونش متاكتف فيه الماسك ايدجز ولا الكالر رينج ولا الانفيرت، لان دوت ما كانش اساسه في الانشاء السلكشن زي ما احنا بنعمل في الماسك العادي على اللاير. يبقى بكده قدرت انا استخدم الكاستم شيب اللي موجوده هنا او الستاندرد شيب بتاعتي واجمعهم مع بعض، بالاضافه الى البين تول والادوات التي تتبعها في عمل التحديد للشكل. هنروح لتمرين سريع تاني. التمرين دوت هنحاول نعمل الشكل، نحدد شكل الكتاب اللي احنا شايفينه ده. انا هلغي الاول الفيكتور ماسك اللي انا كنت عامله قبل كده عشان نشوف ازاي ممكن نتعامل هنا معاه. بكل بساطه هات البين تول. طبعا الاداه اللي تحت البين تول دي مباشره هي الفري فورم بين تول، ودي هتبقى حره الحركه معاك وانت بتمشي بحريه تامه كده
وهي بتبتدي تنشئ مسار من خلال بعض النقاط المحورية الانكور بوينت. دي طبعا هتبقى اسهل كتير في التعامل لو كنت بستخدم البن والتابلت الخاصين بالرسم، لكن انا دلوقتي ما اقدرش استعملها وما بستعملهاش كتير. هستخدم البن تول العادية. انا بكل بساطة اللي انا بعمله انا بدوس كليك عندي النقاط اللي انا حاسس ان ممكن يحصل عندها تغيرات في الاتجاه. طبعا انا بعمل كليك فقط، وبالتالي هيبقى الموضوع اسرع بكتير. تحديد طبعا بتاكد ان انا من هنا من الاوبشن انا برسم باس مش برسم شيب، عشان اكون شايف كل الامور بوضوح. هنا انا تقريبا قفلت الشيب بتاعي. كل اللي انا محتاجه اني اروح على الكونفيرت بوينت تول، او خليكم بقى معايا حضراتكم انا هعمل ايه. انا هبتدي استعمل الكنترول، اضغط كده بالكنترول انا اقدر اتارجت النقط بتاعتي. طبعا بستعين بالزوم ان والزوم اوت عشان اكبر وابتدي اشوف الشغل بتاعي مظبوط. ابتدي احاول اغير مواضع النقط مره اخرى كده عشان اتاكد انها موجوده في الموضع صحيح. طبعا الكنترول بتنقلني تقريبا عند الدايركت سيلكشن تول. ممكن انا استخدم الدايركت سيلكشن او تارجت الدايركت سيلكشن تول. هنرجع تاني، انا هستخدم بقى الكونفيرت بوينت تول. كونفيرت بوينت تول على النقطه دي لما نعمل دراج تبتدي تنشئ عندي زي ما تبتدي يديني سموث بوينت. النقاط كلها اللي انا محتاجه عندها سموث بوينت. ومجرد ما خلصت الباص بتاعي زي ما قلنا، بس دي محتاجه مني وقت عشان اظبط الباص على الحدود تماما. وبعد كده كل اللي انا هعمله اني اقف عند اللاير بتاعتي اتارجتها واروح على الباص وادوس على كنترول واضغط على الفيكتور ماسك. عمل لي هنا فيكتور ماسك. لو رجعت عند اللاير لو ضغطت عليها دبل كليك اجد ان الاوبشن بتاعها فقط هو الدينست. اللي باين عندي هنا اللون الابيض انا هلغيه طبعا كده اخليه بسيط جدا. ممكن انا يكون عندي افكت زي الدروب شادو اللي احنا شايفينه ده مديني ظلال ساقطه من الكتاب على فين، وده بيخلي الشكل بتاعي اكثر واقعي. وبكده اكون اتكلمت عن الخيارات المختلفه والمتنوعه لاداه البن تول وازاي انا اقدر اضيف واحذ فيها. طبعا نقدر كمان لو احنا رسمنا اي شكل كده بسيط اهو، طبعا نحدد المسار ده. وانا بستخدم البن تول ورحت عند مسار هبتدي الاحظ ان الاداه بتتحول لعلامه الموجب، وده معناه ان انا ممكن اضيف انكور بوينت هنا على المسار ده. ولو رحت عند مسار تاني اقدر اضيف نقطه تانيه، وهنا اقدر اضيف نقطه تانيه. ولما اروح عند نقطه سابقه بلاحظ ان المؤشر اتحول للماينس، وده معناه ان انا ممكن الغي الانكور بوينت الموجوده هنا. وهكذا نقدر نتعامل بالاضافه والحذف. يعني انا مش في حاجه ان كل شويه اقلل من اداه البن تول الى اداه الاد انكور بوينت تول او الى اداه الديليت انكور بوينت تول. اللي انا محتاجه ربما اكون فقط محتاج انقل على كونفيرت بوينت تول. بالنقل على كونفيرت بوينت تول زي ما قلت لحضراتكم ممكن احول الكورنر بوينت الى سموث بوينت والعكس. اذا كانت النقطه دي سموث ممكن اضغط عليها كليك تتحول لكورنر، واذا كانت كورنر ممكن اضغط عليها كليك مع دراج عشان تتحول لسموث. اتمنى اكون الاجزاء غطيتها المتعلقه بالبن تول وتكون الفكره وضحت ويكون الموضوع سهل علينا جميعا. سبحانك اللهم وبحمدك استغفرك واتوب اليك، اشهد ان لا اله الا الله واترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.